شباب صبايا، بهيدا الفيديو رح نشتغل example على ال counting، okay، اللي هو قلنا بنعوز فيه نحن two formulas، يا اما combination، okay، CKN or PKN اللي هي permutation. okay، الفرق بيناتهم، combination قلنا ال order is not important، okay، يعني الترتيب تاع ال elements is not important، بينما بال permutation ال order is important. okay، يعني اذا عم نقول انا في عندي ترتيب letters، okay، ال letters اذا برتبهم كل مره بغير الترتيب تاعهم تختلف الكلمه، معناتها ال order important. okay، هيك معناتها ال order اذا important او لا. نرجع لل example اللي هون، معنا sample space omega او بنسميه قلنا ال universal set، اللي هو ال outcome ل experimental ل statistical experiment. okay، حنبلش فيه دغري، هو already given، بس انت نحط note هون، هيدا بنسميه يا اما sample space or universal set. okay، مؤلف من 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9، okay، up to 9. First question اللي هو عم يسألني بس عن ال cardinality تبعيته، يعني number of elements. مثل ما عم نشوف نعدهم، في عندي أنا 0 to 9، في عندي 10 elements. okay، بنكتبها بهالشكل هيدا absolute value قلنا لل omega equal to 10. okay، بنروح على ال part الثاني من ال exercise. في عندي سؤال general لكذا case. okay، how many ways are there to compose a pin code of، okay، قبل ما نكمل بنشوف عم بيقول لي pin code، okay، of four different digits for example. okay، لما بيقول لي pin code لازم نعرف نحن دغري بدون ما يقلنا هو اذا ال order important او منه important، لازم نعرف نحن شو الجواب المفروض يكون. لما بيقول لي pin code نحن كلياتنا بنعرف اذا معنا pin code اذا بنغير ترتيب الاحرف ال digit بيختلف ال pin، ما هيك؟ معناتها ال order is important. يعني انا اذا معي شخص معه مثلا bank card، okay، عنده ال pin code تاعه، تنقول ال pin code تاعه 1 2 3 4، بيجي بدخل مثلا 2 1 4 3، اكيد بيعطيه okay invalid، okay، او not correct password. ليه؟ لانه الترتيب important. يعني عرفنا نحن هون بهيدا ال exercise، okay، عم نحكي عن pin code، يعني ال order important، يعني معناتها نحن عم نحكي عن شو؟ عن permutation. okay، لما بيقول لي بده يعمل هو permutation ل 4 digits of قد ايه؟ of 10. okay، يعني معناتها كأنه عم بيقول لي هي equal to P 4 10، اللي هي نعمل الفورمولا 10 factorial على 10 minus 4، يعني على 6 factorial equal to، نعمل simplification بيبقى 7 times 8 times 9 times 10، بيطلع الجواب 5040 ways. okay، لأنه هو عم يقول لي السؤال how many ways are there، في عندي 5040 طريقة، يعني أنا ما عندي 5040 different pin of 4 digits. okay، نرجع هلا هون لما بيقول لي هون في عندي different، okay، يعني ما في عندي repetition، يعني ما فيني اقول انا 1 1 2 2، لا، بدهم يكونوا different digits، ما في اثنين digit مثل بعضهم. هلا هون بالتاني part عم بيقول لي 4 digits، يعني ممكن يكون في repetition. هلا هون لما بيصير في repetition ما عندنا نحن لا combination ولا permutation، لانه كنا اذا عم نحكي نحن combination او permutation بنقصد فيها، okay، ما في repetition. 4 digits صار نحن المفروض نشتغلها بهالطريقه، بنطلع بنقول انا بدي نقي 4 digits، okay، 1 2 3 4 digits. okay، بيجي على اول digit هون، كان في طريقه نقي اول digit؟ في عندي من ال zero لل nine، كم احتمال؟ في عندي 10، صح؟ بنرجع بنجي على اللي بعده الثاني، كمان في عندي 10 من 0 to 9، لان ما قال لي different. okay، يعني فيني انا الرقم اللي بحطه هون برجع اعيده مره ثانيه، يعني اذا حطيت 1 هون فيني احط 1 هون، فيني احط 1 هون، فيني احط 1، يعني في عندي repetition. كمان ثاني value او ثاني digit في يكون 10، كذلك الامر 10 10. ال answer هو انا how many digits I want to choose، 4 digits، okay، وكم possibility في عندي for each digit؟ 10، فاذا هي 10 power 4. Okay، يعني بعمل أنا ال multiplication تاعهم. نجي على ال next part، four digits such that first digit is different to zero. نجي خلينا نشتغلها هيك الطريقة هيدي هينة، نحجز دغري احنا four places. بيجي بيقول لي first digit ما في يكون zero، يعني في يكون من 1 to 9، يعني كم possibility في عندي؟ 9 possibilities. الثالث والرابع، second and the third and the fourth ما قال لي فيه عليهم اي condition، يعني فيني نقي من 0 to 9، يعني في عندي هون 10 possibilities، 10 possibilities، 10 possibilities، يعني بيطلع 9 times 10 power 3. Okay، نرجع على ال next question. بيقول لي 4 digits such that the second digit is equal to 5. Okay، يعني بحطها انا هيك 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 هيك، عم بيقول لي ال second اللي هون، هيدا ال second هو equal to 5. Okay، يعني بده يكون number 5. Okay، طب تيكون number 5 كم في طريقة انا نقي فيها number 5؟ ما في غير طريقة واحدة، ما في غير number 5 واحد، يعني هون هو equal to 1. باقي ما تبقى ال first، third، ال fourth اجباري بنقي بين 0 to 9، ما قال لي different، يعني في يكون repetition. Okay، يعني هون في عندي انا 10 possibilities، 10 10، يعني بيطلع 10 power 3. Okay، نجي على ال part اللي بعده، عم بيقول لي 4 digits such that begins with 0 and ends with 9. نجي نطلع هيك. Okay، نجي ال first digit عم بيقول لي المفروض يكون 0، وال last digit equal to 9. اكيد انا تنقي ال zero وال nine ما في غير طريقه، ما في عندي غير zero واحد، يعني عندي 1 possibility، وال nine ما في غير 9 وحده، 1 possibility. Okay، باقي ما تبقى هون وهون فيهم يكونوا شو ما كان بين ال zero وال nine، يعني في عندي 10 possibilities، 10 possibilities، يعني هي 10 power 2. Okay، نجي على ال last part، عم بيقول لي هون 4 digits such that the first digit is equal to 0. Okay، و 4 different، انتبه ل different. خلينا نحط نحن 4 places اول شيء وبعدين بنشوف. Okay، عم بيقول لي first digit is equal to 0، يعني هون انا بتبلش ب 0. كان في طريقة تنقي نحن ال zero؟ ما في غير zero واحد، في عندي 1 way. Okay، تفضل عندي هون 3 locations. Okay، second، third and fourth، عم بيقول لي بدهم يكونوا different. Okay، يعني انا اكيد اذا انا عندي 10 digits من ال zero لل 9، 10 digits، نقيت ال zero قديش فضل؟ هن 10. اذا ال zero ما فيني احط اعيد ال zero هون، يعني ما فيني اقول بعدين بدي ارجع، انا حطيت هون zero بدي ارجع نقي من zero ل 9، لا، يعني اذا قلت بدي نقي من zero ل 9 ممكن يطلع zero هون، ما هيك؟ فبدي الغي ال zero، صار في عندي 9 digits، فضل 9 نقي بيناتهم من 1 to 9. Okay، طيب من ال 1 to 9 حطيت رقم هون، انا حطيت digit هون. بيجي على ال third صار ما فيني احط لا ال zero ولا الرقم اللي نقيته هون، هن بالاساس 10، شلت منهم value من هون و value من هون، قد فضل؟ 8، وهون قد فضل؟ 7. فال answer هو okay 9 times 8 times 7 ways. Okay، فهون بهذا ال example انا بكون اعطيت example من دون ما نحدد نحن اذا ال order important او لا. نحن المفروض نعرف من ال context تاع ال exercise، بما انه قال لي نحن عم نعمل pin code لازم نعرف انه ال order important، يعني شغلنا على ال permutation. امتى بنعوز الفورمولا تبعت ال permutation؟ هون لما بنكون عم نحكي عن different values. Okay، مثل هون اول part. هلا هون اول part كان فينا نحن نشتغلها مثل قبل، مثل بعدين هون انا كيف اشتغلت على ال places. Okay، عم بيقول لي بده 4 different، فينا نحط 1 2 3 4. بيجي على الاول في عندي 10 possibilities، على الثاني بنلغي الاولاني صار عندي 9، صار عندي 8، صار عندي 7، بنضربهم ببعضهم. Okay، بيطلع هو ذاته ال answer اللي هون. Okay، هيدا كان exercise okay عن ال permutation. Thank you.